قبل ما أبدأ ملخص الجزء ده من الفيلم علشان تفهم قصة الفيلم، شوف ملخص الجزء الأول من الفيلم، هتلاقي اللينك ظهر لك فوق أو في الوصف. بتبدأ أحداث الفيلم إن انتشر مرض أنفلونزا القرود، وإن بقى في حجر صحي وكتير من البشر ماتوا، وإن بيعيش واحد بس من كل 500 شخص، وإن انخفض عدد السكان بشكل كبير جدا، وإن كل ده بسبب التجارب اللي اتعملت على القرود وحقوا واقعة الجسر لما القرود قدروا يهربوا من الشرطة بقيادة سيزر. وجات الكاميرا على سيزر وهو بيوجه القرود علشان يصطادوا ومعاه ابنه، وظهر دب كبير وحاول سيزر إن هو يحمي ابنه منه، وسيزر قعد ينده للقرود وأنقذه كوبا قائد الكتيبة بتاعة القرود اللي هو معينه. وبعدها ركبوا الحصانة بتاعتهم ودخلوا مكان بانيينه لنفسهم. وبعدها سيزر مراته خلفت تاني غير ابنه الكبير اللي كان معاه بيصطاد. وبعدها ابن سيزر كان معاه قرد تاني وكانوا في الغابة، فشافهم واحد من البشر وخاف منهم وضرب عليهم نار وصاب القرد اللي كان مع ابن سيزر. وابن سيزر قعد يستغيث وينده للقرود، وجات مجموعة من البشر وشافهم سيزر والقرود اللي معاه بعد ما جم علشان ينقذوا القرد، وسيزر قال لهم ارحلوا ومرضيش يقتلهم، وبعت قرود علشان يمشوا وراهم ويشوفوا مقرهم فين. بعدها المجموعة اللي قبل القرود حكوا للقائد بتاعهم اللي حصل، وما كانش متخيل إن في قرود ممكن تتكلم. وكان كوبا بيحرض القرود علشان يحاربوا البشر، وسيزر قال لهم لو حاربنا هنخسر منزلنا والعيلة اللي احنا بنيناها والمستقبل، وقال لهم ان هو هيقرر في الصباح هيعمل ايه. وبعدها سيزر خد كل القرود وراح المقر بتاع البشر، وقال لهم سيزر ان القرود مش عايزه الحرب، ولكن ان احنا هنقاتل لو اضطرينا للحرب، وان للقرود موطنهم وللبشر الموطن بتاعهم، فما ترجعوش تاني للموطن بتاعنا. وبعدها كلم قائد البشر المواطنين وقال لهم ان هم هيدوروا على منفذ طاقه بديل. وبعدها قال له مالكم المستكشف اللي شاف سيزر ان مفيش منفذ بديل، وان هو عايز مهلة 3 ايام يروح يكلم سيزر. رد عليه القائد وقال له ان هو هيحضر الاسلحة، ولو ما وافقوش هيقتل كل القرود بعد 3 ايام. وبعدها راح مالكم لمكان سيزر وخدوه الغوريلات اللي بيحموا المكان لسيزر، وطلب من سيزر ان هو يوريه حاجة، وسيزر وافق ووراه السد وقال له ان هو عايز يستخدم السد لتوليد الطاقة، وسيزر وافق ان هم يشغلوا الطاقة. وبعدها كوبا ظهر تاني اللي سيزر كان انقذه من المختبر، وكان عمال يقنع سيزر ان هم يحاربوا البشر، وكان عمال يقول له ان القرود عددها كبيرة، ولكن سيزر قال له ان قرود كتيرة هتموت لو احنا حاربنا، وان احسن حل ان هم يشغلوا الطاقة وبعد كده يمشوا. وعملوا المستكشفين مخيم وبقوا يحاولوا يشغلوا الطاقة. وبعدها كوبا راح مقر البشر من ورا سيزر وشافهم وهم بيحضروا الأسلحة، وشافوا 2 من البشر وقالوا له ارحل من هنا أيها القرد الغبي. بعدها مالكم واللي معاه وهم بيشغلوا الطاقة كانوا هيموتوا، وسيزر بعت القرود علشان تنقذهم. وبعد ما انقذهم ابنه الصغير كان بيلعب واكتشفوا ان هم مخبيين سلاح، وهو كان طالب منهم ان هم يسلموا اسلحتهم قبل ما يبداوا في تشغيل الطاقه. فتعصب سيزر جدا واتخانق معاهم وطلب منهم ان هم يرحلوا. وبعدها مرات سيزر كانت عيانه، فقال له مالكم ان هم معاهم علاج وهيساعدوها وهيمشي الشخص اللي خبى السلاح من وراهم. قال لهم سيزر ان هو مش واثق فيهم، وان انتوا هتقعدوا يوم واحد تاني بس، وان القرود هتساعدكم علشان تخلصوا بسرعه. بعدها كوبا رجع علشان يحكي لسيزر، لقى القرود بتساعد البشر، فقال له كوبا ان البشر عذبونا في المختبر، وان هم ضربوا نار على القرود وضربوا نار على ابنك، وكان ممكن ابنك يموت، وان انت كمان دلوقتي بتساعدهم وسامح لهم بالبقاء. انت كده بتحب البشر اكتر من القرود. فتعصب سيزر جدا وضرب كوبا وكان هيقتله، وفي الاخر مسك نفسه وقال له ان القرد ما ينفعش يقتل القرد اللي زيه. بعدها كوبا راح مكان البشر وكان في 2 منهم بيتدربوا، فخد منهم رشاش وقتلهم بيه. وفي نفس الوقت ده كان مالكم واللي معاه قدروا يشغلوا الطاقة، والشخص اللي كان مخبي سلاح وكان مستنيهم في العربية راح كوبا وقتله. بعدها رجع كوبا لمقر القرود بالليل وضرب نار على سيزر، ومحدش شافه في الضلمة إلا سيزر. وكوبا حرق البيت بتاع سيزر وقال لهم إن البشر ولعوا في البيت بتاع سيزر وقتلوه متعمدين، وإن إحنا لازم نحارب البشر دلوقتي وننتقم لسيزر. ووجههم كوبا لمستودع الأسلحة وسلح كل القرود، والبشر عرفوا إن مستودع الأسلحة اتهجم عليه من القرود، واستعدوا لهجوم القرود، واتفاجئوا إن القرود بيعرفوا يضربوا نار، ولكن البشر هاجموهم بقوة كبيرة جدا وبصواريخ، ومات قرود كتير جدا. وكان مع البشر دبابة، ولكن كوبا قتل كل اللي سايقينها واقتحموا مقر البشر في النهاية. وبعدها سيزر البشر أنقذوه، قال لهم سيزر إن اللي عمل كده مش البشر، وإن هو شاف كوبا بالليل لما ضرب عليه النار. وبعدها كوبا طلب من القرد اللي اتضرب بالنار في كتفه من البشر إن هو يقتل واحد من البشر،
فرفض وقال له ان سيزر ما كانش هيحب ان احنا نعمل ده. فكوبا قتل القرد اللي عرضه وقال لهم سيزر مات والقرود دلوقتي بيتبعوا كوبا، وحبس كوبا كل البشر وكل القرود اللي كانت بتحب سيزر. وبعدها مالكم واللي معاه كانوا ماشيين بالعربية علشان يودوا سيزر لمكان آمن علشان يعالجوه، وسيزر شاف البيت بتاعه اللي اتربى فيه وقال لهم استنوا هنا، ودخل البيت وقال مالكم واللي معاه ان هم لازم يعملوا له العملية ويعالجوه علشان هو الوحيد اللي يقدر يوقف كوبا. وراح مالكم المستعمرة بتاعة البشر علشان يجيب أدوات يعملوا بيها العملية لسيزر، وقابل ابن سيزر وقال له إن سيزر عايش، وخده معاه عند سيزر وحكى له سيزر وقال له إن كوبا هو اللي ضرب عليه نار مش البشر. وسيزر بعد ما فاق من العملية اتكلم مع ابنه وقال له إن هو غلط لما وثق في كوبا، وإنه كان مفكر إن القرود أفضل من البشر. قال له ابنه إن كوبا قتل القرد اللي عرضه، وإن القرود متبعينه علشان خايفين منه، ولما يشوفوك هيغيروا رأيهم. رد عليه سيزر وقال له ان هو ما ينفعش يواجه كوبا وهو ضعيف، وان هو لازم يخف الاول، وان دايما القرود بتدور على الغصن القوي علشان يتسلقوه. وبعدها ابن سيزر طلب منه ان هو يساعده، وراح حرر كل البشر والقرود الموالين لسيزر اللي كان حابسهم كوبا. وسيزر راح هو ومالكم والقرود من نفق سري، ومالكم قدر يوقف مخطط كانوا عاملينه البشر لتفجير البرج بكل اللي فيه، وكانوا حاطين عبوات ناسفة، وقال لهم يدوا سيزر فرصة، ورفع عليهم سلاح وهددهم ان هو هيضرب عليهم نار لو حاولوا يفجروا المكان. وسيزر واجه كوبا في معركة علشان يحددوا مين هيكون القائد بتاع القرود، واشتد القتال بينهم، وسيزر كان بيحاول يهزمه رغم اصابته وان هو لسه قايم من العملية. وبعدها جت الكاميرا على مالكم وفشل ان هو يمنع قائد البشر في ان هو يمسك زر التفجير، وقائد البشر بالفعل ضغط على زر التفجير وفجر البرج وهم فيه والقرود كمان فيه، ووقع كوبا وسيزر بسبب الانفجار. وكوبا خد رشاش من قرد واقع في الارض وقعد يضرب بيه على القرود التابعين لسيزر، ولكن سيزر هاجمه وكان هيوقع كوبا من فوق البرج، وطلب من سيزر ان هو ينقذه، وقال له الكلمة بتاعته ان القرد ما بيقتلش القرد اللي زيه، ولكن سيزر رماه وقال له انت مش قرد مننا. وبعدها مالكم اتفادى الانفجار وفضل عايش، وحذر مالكم سيزر وقال له لازم تهربوا، وان هم قالوا اتصالات وفي جنود كتير جايين. فسيزر قال له ان الحرب خلاص بدأت، وان القرود كانت هي السبب في بدء الحرب، وان البشر مش هيسامحونا مهما عملنا. وسلم سيزر على مالكم وقال له اهرب انت يا صديقي. ووقف سيزر بعدها في وسط القرود وكان بيحضر للحرب مع البشر. وبكده يكون الجزء ده من الفيلم خلص، بس المغامرة لسه ما خلصتش ولسه في أجزاء تانية من الفيلم. لو عجبكم ملخص الجزء ده من الفيلم وعايزين ملخص الجزء اللي بعده اكتبولي في التعليقات. ولو وصلت لحد هنا ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس علشان توصلك الفيديوهات الجديدة. أشوفكم على خير في فيديو جديد.